اسمعوا جماعة، الحالة ما راهيش تعجب. على بالنا، هيا قلنا واش صرا. لا، الطفلة اللي راهي داخل قتلوها. لا بعشر، خطفوها. حتى انا ملي سمعت باللي خطفوها بغيت نسوسيدي، بصح معليش راني تفاهمت معاهم باش يطلقوها. الحمد لله. واش تفاهمت معاهم؟ راهم حابين شكاره. شكاره؟ شحال؟ وحده، وقيله حابين هذاك البلوط نديروه الداخل في الشكاره، هذا مكان. شوف.